بيقول لك ايه بقى؟ بيقول لك اي مباراه ما بين اهلي وزمالك جايه سواء سوبر كاس دوري هتبقى في السعوديه. ليه؟ لان تركي آل الشيخ عاوز الاهلي يروح يلعب في السعوديه، وجمهور الاهلي فرحان بكده علشان هيضمن الفوز، واداره الاهلي فرحانه برضو علشان هناك تركي آل الشيخ، وكده كده عاوز يصالح الخطيب ويصالح جمهور الاهلي. ولكن ده كلام بعض جمهور الزمالك اللي هو بلا عقل وبلا منطق. ولكن ده بعض جمهور، مش هقول الزمالك، ولكن جمهور المؤامرات اللي بيحب يعيش في جو المؤامرات وجو المظلوميه، واحنا مظلومين وكل العالم علينا وبيحاربنا علشان ايه؟ علشان احنا الزمالك. لا، ما ينفعش الزمالك يكسب، ولكن احنا لو كسبنا فكسبنا بطوله بمين؟ بطوله من اي فريق تاني او النادي الاهلي عموما. ولكن لو هنيجي نبص كده لارض الواقع هتلاقي نفسك انت مفيش اي مظلوميه، وهتلاقي نفسك انت كجمهور سبب من اسباب فشل نادي الزمالك على مر العصور، منها ان انت بترمي تبريرات في الارض للاعيبتنا علشان تقول لهم احنا علينا مؤامره قبل مباراه مهمه. فلاعيبه الزمالك طبيعي جدا تقول كسبنا كسبنا، ما كسبناش فعادي، عندنا جمهور هيقدر يا معلم ان هو ما يزعلش ويقول علينا مؤامره واحنا بنتحارب، ويطلع قائد فريقنا يشاور بالرشاوي ويشاور بالساعات، واحنا هنفرح ونقول بطوله جديده، لكن بطوله مزيفه، والانديه الاخرى زي النادي الاهلي هم اصحاب البطوله. سلام.